سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، ونلقاكم فيديو ديالي باحسن الاحوال. هاد الصباح هذا شدينا الطريق الاربيل، وفي النص ديال الطريق لقينا هاد البلاصه هذه سياحيه واعره بزاف. هانتوما شوفوا، هذا ريستورون على البحر. وقفنا ناكلوا شي حاجه. اصلا انا ما رازين شفت هاد البحر هذا، شفت هاد Look, is a river or سد or what؟ it's a little sad. سد، هذا سد. شفتو رازين بغات تعوم صحاب البحر. قلت لكم الصباح ما فطرتش، ما كان فيا ما يفطر الصراحه. يلاه وجدت داكشي اللي خصنا نديرو، الحوايج هذا باش ما ننسى حتى شي حاجه. وصافي جاني الجوع وقلنا نوقفوا هنايا ناكلوا شي حاجه، شي كفته صافي، وغادي نكملوا الطريق. دابا غادي ندير لكم دوره هنايا في هذه البلاصه هذه اللي واعره بزاف. هانتوما شوفوا، حنا على الماء. هانتوما شوفوا، غزاله غزاله غزاله، والجو ما نقول لكمش. كاينه الحراره وفي نفس الوقت كاينه الريح. شوفوا معايا البنات الحوت، هانتوما ها حنا فين كاينين، ها الحوت فين كاين. تبارك الله ما شاء الله. You wanna swim with fish؟ رازين كانت باغا تعوم، وملي شافت الحوت صافي ولات تخلعات. شوفوا معايا، تبارك الله، قاعد جهادي عامره بالحوت. دابا يجي السرباي وغنسولو سميت هاد البلاصه هادي وغنقول لكم سميتها. العياده ديال الطبيب ديال السنان اللي كنت صورت لكم. هاد المره هذه ماشي انا، راجلي هو اللي بغى يصايب سنانه حتى هو. هو كان صايب الفوق، وديك المره سول الطبيب قال لي بغيت نصايب لتحت، قال لي الا صايبتي لتحت راه ما غادي تجيك نفس اللون، لحقاش هو صايبهم 5 سنين هذه، يعني اللون شويه تبدل. قال لي راه ما غاديش يبقى لك نفس اللون، واصلا هو كان داير الفوق غير الزيركون، دابا بغى يدير الايماكس. قال لي من الاحسن تحيد هذاك الفوق وديرهم بجوج باش هكا تجيك الضحكه زوينه ويجيك نفس اللون. صافي هذا اليوم ديال راجلي غادي عاد يحيد ليه دوك السنان، دوك اللي مركب الفوق يحيدهم، وغادي يصايب ليه داكشي اللي خصو يصايب بحالي انا ديك المره. وغدا ان شاء الله نوبتي انايا، غدا غادي نركب انا السنان ديالي ان شاء الله. اولين غادي نباتوا هنايا في اربيل، لحقاش ما كاينلاش غنمشيو ونعاودوا نرجعوا. قلنا من الاحسن نباتوا هنايا باش غدا عاوتاني نصبحوا نوبتي انايا وراجلي السيمانه الجايه. يعني خاص ملي ينجر ليه سنانو وحيد لي هادو اللي داير، خصو يساين سيمانه بحالي انايا على ما يوجدوا ليه، عاد ديك الساعه يركبهم. وهادشي اللي كاين. كنا دابا عند الطبيب، هانتوما كما كتشوفوا راجلي راه غيبدا فيه الخدمه، عاوتاني بدا في البنج. هانتوما شوفوا العياده كيفاش دايره، تبارك الله. عنده داكشي غزال، العياده كامله حتى من برا، عنده لي زيطاج، عنده الفوق فين كيدير الراديو ديال السنان. وانا قال لي ان شاء الله كوني هانيه، غندير لك خدمه اللي غادي تعجبك 100%. وانا كما قلت لكم البنات ان شاء الله غدا فاش غادي نركب سنان، بزاف منكم طلبتوا مني الادريسه ديال الطبيب،
غادي نعطيها لكم، غير تسناوني غدا ان شاء الله من غندير نركبهم وانا معكم، غنعطيكم كاع كلشي، المعلومات، العنوان، النمره ديال التليفون، وان شاء الله غادي ندير معاه فيديو غادي يشرح لكم هكا اي شويه، مهم شي داكشي المعلومات اللي تكونوا باغيين تعرفوهم. راه زين شفت باها كيجالس في الدونتيست خدام فيه وبقات تبكي، قال لك بغيت نعنق كيصعب غيطيح له. قولي السلام، قولي السلام. سلام. نو السلام، سلام، قولي السلام. حدا السوق ديال الذهب، وبان لي هاد الشلال هذا وهاد البلاصه هادي زوينه، وهاد بحال بلاتي نشوف هاد السور هذا اللي كيبان لكم. انا دابا غادي ندور لكم تشوفوه. هذا قال لك 5000 سخوان 5000 يير، قال لك 5000 عام هو مبني هاد السور هذا. اي نو هذا السور هذا بحال السور ديال القصر، وانا غادي ندور لكم تشوفوا هذا المنظر هذا واعر، كاين بالضبط حدا السوق ديالهم داك اللي فيه الذهب. راه هو السور اللي قلت لكم. ناخذ واحد الخاتم لبنت خالتي وصاتني عليه، وجيت بغيت نبدل هذاك الخاتم اللي كندير ديما في يدي، واحد الحوالقات ديالي، واحد الحوالقات ديال رازين، بغيت نبيعهم وناخذ لهم شي حاجه عجباني، حيت هذا الخاتم استعملته حتى صافي طلع ليا في راسي، واحد الحوالق ما كانوش عاجبيني، وحوالق ديال رازين ما عاجبينيش. انا دابا غادي ندور لكم تشوفوا الموديلات. المهم نتوما شوفوا حبيبي روح. شوفوا معايا الموديلات ديال الخواتم. انا اللي قلت ليه بغيت الخواتم يكونوا سامبل، حيت بنت خالتي بغات غير سامبل. هانتوما شوف، هنا جميع الانواع والاشكال ديال الذهب اللي طيحوا لكم على بالكم كاينين، ولكن واحد الحاجه الكاره 18 بحال اللي عندنا في المغرب ما كايناش نهائيا، كاين 21 22 24، واكثريه كتلقاي 21 اللون ديالو صفر، صفر مغلوق على الذهب اللي عندنا في المغرب. المهم راه يكون باين لكم هنا في الفيديو، وكتقولوا لي نقول لكم الثمن. المهم الثمن اللي كاين وداير في السوق وفي البورصه 50 دولار، ولكن ما كيبيعوش لك بهذاك الثمن، ماشي ب 50 دولار، كتاخدي على حساب الموديل، تحسب عليك الفلوس ديال الذهب والفلوس ديال الخدمه ديال هذاك الموديل اللي انتي واخده.
هذا هو القانون ديال البيع ديالهم. يعني ما تعوليش انك مثلا انك تاخدي حاجه فيها 3 غرام تاخديها ب$150، ما يمكنش. كتاخدي بالموديل وكيحسب عليك حتى يديه. المهم داكشي الصراحه يستاهل يستاهل يستاهل. الخدمه واعره، موديلات زوينين. كاينين شي محلات راه ما تقدريش تدخلي ليهم بكثرت، ما الا دخلتي تدوخي. وكاين شي محلات ما تلقايش بلاصتك فين تدخلي. بعدا كاين شي محلات عجبوني بغيت ندخل غير نشوف ساعه والو ما لقيتش فين ندخل. الناس عامرين. واخا جيت زعما في واحد الوقيته اللي قلت زعما غنلقى السوق خاوي، ولكن عامر تبارك الله ما شاء الله. وهو كما شفتوا صورت لكم داكشي غزال. خديت غير خاتم، وكما قلت لكم خاتم لبنت خالتي. ان شاء الله دابا نوريه لكم في الفيديو الجاي، لحقاش هذا الفيديو هذا ما بغيتوش يجي طويل. غادي نوريكم كل شيء. وكما كتشوفوا هنايا في هذا الفيديو هذا بالضبط ديال هذا المحل هذا راه ما عندوش شي حاجه شي بياس صغيره ما تلقايهاش. كتلقاي داكشي تبارك الله ما شاء الله. شحال هاز ديال الغرامات انا ما عرفتش. هاد الناس هادو اللي كيلبسوا هادشي ما فهمتش. شويه هو داكشي زوين والذهب زوين، ولكن اوفر بزاف مكترين. المهم خليكم مع الفيديو. خديت واحد الخاتم دابا نوريه لكم. ما لقاش لاطاي ديالي، قال لي صبري واحد شويه غادي يجيبوا لي لاطاي صغيره باش انا صباعي صغيورين. وخديت لبنت خالتي واحد الخاتم تنوريهم لكم بجوج. وصراحه سطاني انا هادشي سطاني والله، هبط ليا المورال باش كنشوف هادشي. كيعجبني الذهب. ما كيقولوا لي ما كاين حتى شي وحده ما كيعجبها الذهب. واعر هادشي. ضغط السوق كبير، محلتي نفور محلتي نختار. المهم الصراحه كلشي عجبني. دابا لواحد الريستورون هنايا باش ناكلو فينا المود ديال الجوع. سيرتو راه نتايا فيها المود ديال الجوع. وصافي من بعد غادي نمشيو للوطيل، لحقاش كما قلت لكم غادي نباتو هنايا وما عندناش العائله هنايا. كاينين صحاب راجلي، ولكن كلهم كيقولنا لا بغيتو تسالو اجي وهادي، ولكن راجلي ما كيبغيش. كيقول لي محيد الفكره من راسو.
وصافي غادي ناخذوا لوطيل. غناكلوا مباشره غنمشيو لوطيل باش نرجعوا حتى المود ديال العيا. والله انتم شوفوا ريستورو. هنا الفيديو ديالي سالا. كنتمنى انه يكون عجبكم، وإلا عجبكم ما تنساونيش من لايكات، وما تنساوش ديروا اشتراك بالنسبه للبنات اللي اول مره كيشاهدوا القناه. كنبغيكم بزاف بزاف. نتلاقاو فيديو جاي ان شاء الله. الفيديو الجاي غادي يكون لكم على ديال هذا الفيديو هذا. المهم السلام عليكم.